السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. ان شاء الله يوصلكم الفيديو وانتوا في احسن حال. هنعمل وصفة سريعة، طاجن لحمة في الفرن، مش هياخد مننا وقت نهائي. عندي لحمة بتلو بالعظم، نقدر ناخد اي نوع لحمة وبالعظم بتكون جميلة. عندي توابل، فلفل وكوبيبة صيني حوالي نص معلقة ونص معلقة، وملح طبعا حسب الكمية، ورشة بسيطة من الحبهان المطحون. خضار هنا فلفل ألوان، توم، طماطم، بصل، ورق لوري. هقطع الخضار الأول، بقطع البصل جوليان زي ما احنا عايزين نقطعه حلقات. هقطع الخضار علشان أعمل منه طبقة تحت وطبقة فوق. اللحمة تستوي يبقى الخضار تحتها وفوقها بيدي طعم جميل، وهنسويها من غير أي سوائل خالص. بقطع الفلفل كمان. الفرن عايزة اقول ان الفخار بيكون تقيل، وعلى حسب النوع اللي بنستخدمه هعلي الحرارة بخلي الفرن عالي جدا في الاول، واحطها من تحت، وبعدين بعد كده بهدي الحرارة، يعني على حوالي تبقى 200. الثوم بهرسه بالشكل ده، بقطعه يعني تقطيع مش ناعم لانه كله هيستوي مع بعضه. الخضار فرمة كده خفيفة. الفرن سخن، يدوب هجهز اللحمة وهتخش على الفرن على طول، ما بتاخدش وقت خالص. اتبلها بقى رشة كده من التوابل والملح، الكوبيبة والفلفل، ورشة خفيفة قوي من الحبهان، ما نكترش علشان ما تبوظش الطعم. وعموما التوابل الكتير برضو يعني من على حسب الحجم اللي عندنا، الكمية قد ايه. يعني حطيت نص معلقة ونص معلقة، هي القطع ما شاء الله كبيرة. حطيت نص معلقة ونص معلقة من الفلفل والكوبيبة. رشة بقى صغيرة، بنش كده صغير من الحبهان المطحون علشان عاملاه فريش بيبقى ريحته قوية. رشة خفيفة ما تبوظش الطعم. وقلبت كده البهارات والملح، بقلب على الجنبين علشان بعد كده هشوحها معلقة كده من السمنة، وسبتها سخنت وبنزل باللحمة. بتدي طعم حلو قوي التشويحة دي، وكمان بتحافظ لي على اللحمة تبقى متماسكة لما تستوي، تبقى طرية وفي نفس الوقت ماسكة نفسها. 3 دقايق وخدت الشكل ده، قلبتها بقلب على الجنب التاني. وبعد ما بقلبها بسيبها 3 دقايق تانيين كل جنب علشان تاخد نفس اللون. اسيبها وهبتدي بقى احضر الطاجن. طبعا فرن سخن، بنزل بالبصل والفلفل الالوان والطماطم، باخد شوية ورشة من الثوم، يعني بقسم نص الخضار نص تحت والباقي بغطي بيه. بنزل بشوية من البهارات ورشة من الملح، وبعدين انزل باللحمة. اللحمة خلاص اتشوحت على الجنبين، بنزل بيها. الطاجن بقى على قد الكمية اللي عندي، وبنزل بباقي السمنة واغطي بالخضار. باقي الخضار يبقى فوق، بتستوي ما بنحطش اي سوائل نهائي، بتستوي بالشكل ده وبتبقى طرية وجميلة، ما بنحطش اي اضافات تانية. اظبط الملح وحطيت باقي البهارات، واقفلها بقى بالفويل بعد كده. والفرن سخن عندي على 250، بحطها تحت لمدة نص ساعة، وبعد كده ساعة الا ربع بخليها على 200. بتستوي حلو جدا، بتبقى طرية وشكلها كده بعد ما طلعت. اتمنى الوصفة تعجبكم. باي باي.